السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله غنحاولوا نخدموا واحد المجموعة من الأسئلة اللي كتكرر في الامتحان الوطني، وهاد الأسئلة متعلقين بلي دومين دو لا جيستيون دي ressources humaines. بالنسبة لي كيسيون اللي كتكرروا بخصوص لا جيستيون دي ressources humaines notamment في لي دومين de la GRH كيقول لك مثلا relever dans les documents les domaines de la GRH mis en œuvre par la société X. Donc خصنا نعرفوا بأن les domaines de la GRH كاينين ستة لي دومين. عندنا la gestion du personnel، تدبير الموارد البشرية أو التدبير ديال البيرسونيل أو ديال المستخدمين. عندنا لا موتيفاسيون اللي هي التحفيز، عندنا لا ريمونيراسيون اللي هي الأجرة، عندنا لا كومونيكاسيون اللي هو التواصل، لا فورماسيون اللي هي التكوين، وعندنا لي ريلاسيون سوسيال أو العلاقات الاجتماعية. دونك هادو هما لي دومين اللي كتشتغل عليهم لا جيستيون دي ريسورس هيومان. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 اللي كتكرر بشكل كبير في الامتحان الوطني، قال لك كيقول لك ديغاجي دو دوكيمون لي مويان سيبور de la communication interne utilisée par la société X et montrer l'utilité يعني le rôle de la communication interne. وكيقول لك دير لي على شكل هاد الاجوبه هادو ديرهم على شكل طابلو. Alors, بالنسبة la communication interne, il correspond à la bonne circulation des informations au sein de l'entreprise. يعني التواصل الداخلي ديال الشركة يعني هو كيعتمد بشكل كبير على لا بون سيركيلاسيون ديال لانفورماسيون، خاص المعلومة تحرك بشكل جيد وبشكل سلس ومرن ما بين جميع المكونات ديال الشركة. أما ما يخص لي مويان دو لا كومونيكاسيون انترن أو الوسائل ديال التواصل الداخلي، عندنا لا كارت دو ترافاي، لا بواط دو سوجيستيون، افيشاج دي نوت انترن دو سيرفيس، عندنا لي ريونيون hebdomadaires et mensuelles، عندنا لي انستانس représentatives du personnel ou bien les délégués du personnel أو ممثلين ديال البيرسونيل. أما ما يخص لي رول دو لا كومونيكاسيون انترن او الادوار ديال التواصل الداخلي، عندها جوج الادوار، عندها دور اخباري رول انفورماتيف، وعندها دور اجتماعي ان رول سوسيال. فيما يخص الدور الاخباري او لو رول انفورماتيف كاين l'information du personnel sur le fonctionnement de l'entreprise et sur les tâches à remplir. يعني الدور الاخباري ديال الوسائل التواصل كتخبر لو بيرسونيل بكيفية اشتغال الشركة وبجميع المهام اللي خصهم يديروها داخل الشركة. عندنا favoriser la coordination des tâches et éviter les dysfonctionnements au sein de l'entreprise. يعني تحفيز التنسيق ديال المهام، التنسيق بين مجموع المكونات ديال الشركة، وكذلك تفادي يعني المشاكل او لي ديسفونكسيون يعني المشاكل داخل الشركه. وكاين ايضا انفورمي لو بيرسونيل سور لي ريزولتا دونتربريز، يعني لو بيرسونيل خصو يكون على علم بالنتائج المحققه من طرف الشركه. هذا هو الدور الاخباري او لو رول انفورماتيف دو لانفورماسيون ولا دو لا كومونيكاسيون انترن. عندها ان رول سوسيال او دور اجتماعي اللي كيتمثل في لاميليوراسيون دو كليما سوسيال او تحسين المناخ الاجتماعي، ولا ريدكسيون دي ريسك دو كونفلي سوسيو، يعني تخفيض من المشاكل ديال الخلافات الاجتماعيه. يعني كيوقع بعض المرات بعض الخصومات او بعض الخلافات ما بين يعني العمال ديال الشركه. اذا هنا لو رول ديال الكومونيكاسيون انها تحسن من دوك العلاقات الاجتماعيه وتنقص لنا من المشاكل او الخلافات داخل الشركه. هذا هو الهدف الاجتماعي ديال لا كومونيكاسيون انترن. عاد عندنا
لا ساتيسفاكسيون شي لو بيرسونيل دي زاتونت بسيكولوجيك، يعني كتحاول تلبي الرغبات البسيكولوجيه او النفسيه ديال لو بيرسونيل اللي كتمثل في لا فالوريزاسيون ليستيم اي لا ريكونيسانس. La question numéro 3 qui يقول لك identifier le style de commandement adopté par la société X. خاصنا نعرفوا بان لي ستيل دو كوموندمون كاينين 4 لي ستيل دو كوموندمون. كاين ان ستيل اوتوريتير، كاين لو ستيل بارترناليست، كاين لو ستيل بارتيسيباتيف، وكاين لو ستيل ديليغاتيف. الوغ غنشوفوا كل واحد فيهم. لو ستيل اوتوريتير، هاد لو ستيل هذا اللي كونسونطري سور لو شيف، يعني مركز بشكل كبير على لو شيف. Le patron il fait autorité parce qu'il est le chef, يعني لأنه هو le chef, donc عنده سلطة على le personnel. Le dirigeant impose ses décisions, يعني كيفرض القرارات par la crainte, من خلال الخوف ومن خلال العقاب. Les subordonnés ne disposent d'aucune autonomie, يعني les subordonnés ما عندهم حتى شي autonomie، يعني ما عندهم حتى شي استقلالية، يعني القرارات كتفرض عليهم، ما عليهم سوى تنفيذ القرارات بدون نقاش. عندنا لو ستيل باترناليست. هذا لو ستيل باترناليست هذا من خلال لو ديريجون اكورد اون كونفيونس، كيعطي واحد الثقه نسبيه، ثقه محدوده لي سالاريي، ما كيعطيهمش ثقه مطلقه انما محدوده. Il entretient les relations de proximité avec ses subordonnés، كيحاول يقرب منه لي سوبوردوني، ولكن اتخاذ القرارات كياخذها بشكل انفرادي، ما كيشاركش لو بيرسونيل في اتخاذ القرارات، وعنده علاقه شيئا ما مزيانه مع لو بيرسونيل، ولكن القرارات كينفرد هو وحده في اتخاذها. Donc il utilise un système de récompense et de sanction، عنده الجزاء والعقاب comme un moyen de motivation. Donc إلا وقع مشكل راه تتعاقب، إلا يعني درتي واحد الإنجاز مزيان لصالح الشركة راه كتاخذ واحد المكافأة. كاين لو ستيل ديليغاتيف. هنا لو ديريجون entretient des rapports de confiance، عنده علاقة ثقة مع لي سوبوردوني qui sont consultés avant la prise de décision finale. Donc les subordonnés كيتشاور مع les subordonnés قبل ما ياخذ القرار الأخير. Le dirigeant encourage le travail en équipe، كيحاول أنه يشجع العمل داخل المجموعة، وكيستعمل الريكومبونس comme système de motivation، كيستعمل المكافأة كوسيلة من وسائل التحفيز. وأخيرا le style participatif، يعني أسلوب تشاركي. Le dirigeant accorde une confiance absolue، كيعطي قيمة كيعطي ثقة عمياء ومطلقة لجميع les subordonnés. Il s'agit de permettre aux salariés de participer réellement à la gestion de l'entreprise. هنا les salariés كيساهموا بشكل كبير في التدبير ديال الشركة. La prise de certaines décisions est décentralisée، ما كتكونش هذيك المركزية في اتخاذ القرارات. La motivation des salariés est basée sur la participation et sur l'intéressement au résultat. يعني التحفيز كيعتمد بشكل كبير على إشراك لو بيرسونيل أو مشاركة العمال في اتخاذ القرارات. La question numéro 4 كيقول لك dégager les facteurs de motivation، يعني العوامل التحفيز mise en place par la société X et indiquer deux objectifs de la motivation، ويعطيني يعني هدفين من أهداف ديال التحفيز. هنا كنتكلموا على التحفيز. شنو هما العوامل ديال التحفيز اللي كاينين او لي فاكتور دو موتيفاسيون؟ عندنا دي فاكتور فينانسيي، يعني عوامل ماديه اللي كتمثل في لو نيفو دو ريمونيراسيون، لي بريم، بارتيسيباسيون او ريزولتا او او كابيتال، لي زيد سبيسيفيك او لوجمون ايتترا. عندنا لي فاكتور نون فينانسيي او عوامل غير ماديه، لي كادو، les voyages, aménagement de bureau, confort, formation, responsabilisation, climat de confiance, développement des résultats, développement des relations humaines. Donc لاحظتوا معايا هادو كاملين عندهم وسائل تحفيز ذات طابع معنوي وغير مادي.
لي زوبجيكتيف دو لا موتيفاسيون او اهداف ديال التحفيز عندها 4 اهداف اساسيه.